سلام حبيباتي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. لا فيديو ديال اليوم هي تكمله سلسله حلويات العيد، الحلقه الثانيه ان شاء الله. غادي نشوفوا دي سابلي بازيك، يعني اي وحده منا تقدر تصيبهم. مي غادي نركزوا ان شاء الله على لو بسكوي سابلي، واحد لو بسكوي غزال تيجي لذيذ بزاف بزاف مقرمش. يعني ضروري هاد لو سابلي يكون عندكم، غادي نحتاجوه ان شاء الله في وصفات جايه. دونك غادي نعطيكم المقادير اللي كندير دابيتود. انا هنا غادي ندوبل المقادير. عندي 125 غرام ديال الزبده، 80 غرام ديال السكر كلاصي، معلقه ديال الزيت، البيض، واحد البيضه، عندي 300 غرام ديال الدقيق، 15 غرام ديال بودره اللوز. غادي نسم بقشور ديال الليمون يكونوا محكوكين مزيان، وايضا لا فاني. انا استخدمت لا غون دو فرانس، غادي نضيفو شويه ديال لا فاني. دونك في لاكيوب غادي نضيف الزبده والسكر كلاصي. بما انه كاين الصهد بزاف هاد الايامات غادي نخدم الصابلي ديالي هكا بالمعلقه، ما غاديش نستخدم يدي باش ما نسخنش الزبده بزاف. غادي نخلط الزبده والسكر كلاصي مزيان حتى ينسجموا. كيف ما قلت لكم انا هنايا دوبلت المقادير، غادي نخلي لكم المقادير ان شاء الله في صندوق الوصف. بعد ما خدمت الزبده والسكر كلاصي غادي نضيف البيض حتى ينسجموا مزيان. عاد غادي نسم ببودره اللوز والقشره ديال الحامض، بليتو القشره ديال الليمون، يمكن لكم ايضا تضيفوا القشره ديال الحامض، ولا فاني. غادي نضيف معلقه كبيره ديال الزيت. يعني ديما في لي سابلي ديالي تنضيف معلقه ديال الزيت، هي اللي كتخلي يعني لو سكري ديال القرمشه ديال لي سابلي. غادي نضيف بودره اللوز، لا فاني، والقشره ديال الليمون. يعني بعد ما تنحك الليمون تنعاود ندوز عليه بديك القطاعات ديال الربيع باش تيخرج ليا مزيان الزيت ديالو وتينسم السابلي. غادي نضيف الدقيق شويه بشويه وانا تنخلط، غير هكا بالمعلقه. كيف ما قلت لكم كاين يعني سخون الحال بزاف، نحاولش نخدم لاباط بيديا باش ما نسخنهاش. هاد العجينه ديال السابلي كتجي غزاله بزاف بزاف صراحه، انا هي المعتمده عندي، كنديرها بزاف وكنستخدمها في بزاف ديال لي كاطو، يعني حتى من لي طارطوليت ولي طارط، وكنستخدمها بزاف. حاولوا دائما تنسموا لي سابلي ديالكم، يعني لاباط تنسموها مزيان باش كيخرجوا لكم لي سابلي لذاذ. ما عندكمش بودره اللوز ديروا كاوكاو، ديروا ضروري تنسموا لاباط، ما تخليوش فيها غير الدقيق والزبده صافي. نحيد المعلقه ونجمع لاباط غير بصباعي يديا، ما نخدمهاش بزاف. ومن بعد غادي نقسمها انا على جوج لانه عندي كميه كثيره، وغادي نحطوها في الثلاجه تبرد عاد نبداو نخدموا بها. يمكن لنا نخليوها يمكن لنا نخليوها ليله كامله عاد نخدموا بها الا بغينا نسهلوا علينا يعني الخدمه. نصيبوا لاباط لافي عاد من بعد الغد ليه نطيبوها ونديروا لا ديكوراسيون. هاد لاباط هادي ايضا كتصبر في المجمد، يمكن لكم تخليوها حتى 3 شهور او 4 شهور، وقت ما احتاجوها كتجبدوها تخدموا بها بحال يلاه صيبتوها. دونك غادي نخليها تبرد وندوزو نشوفوا لو كراميل اللي غادي نلصقوا به لو سابلي. غادي ندير السكر على جوج ديال الدفعات، يعني النص غادي نخليه حتى يولي كراميل، عاد غادي نضيف عليه النصف الاخر. ملي يبان ليا السكر بدا تيذوب نبدا نخلط شويه بشويه حتى تيذوب مزيان، عاد تنضيف الزبده. ان شاء الله غادي تلقاو المقادير بالغرام كامله في صندوق الوصف. الزبده فاش كتكون بارده كتستوبي لينا الطياب ديال الكراميل، نخلطو مزيان حتى ينسجموا. عاد من بعد نضيفو لا كريم فريش تكون سخونه، يعني نسخنوها باش ما تيقشحش لينا الكراميل. يعني الا ضفتو لا كريم فريش بارده تيقشح الكراميل وتصعب عليكم تبقاو تحركوا فيه
هو كيتقاد كيذوب مازال، ولكن النتيجه صعيب. يعني من الاحسن انكم تضيفوا لا كريم فريش وهي سخونه. غادي نخلط حتى ينسجموا العناصر مزيان، وغادي نديروهم في واحد الزليفه وندخلو للثلاجه حتى يبرد ويتماسك. انا جو بريفير صراحه نصيب لو كراميل ديالي في الدار كيجي لذيذ احسن من اللي تنشريو على برا. سي بون، غادي نحطوه في الثلاجه يدبرد وندوزو نشوفو لاباط ديالنا بعد ما بردات. طلقتها بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. راني خدمتها رقيقه، درتها بين زوج ديال استخدمت هنا دي ساشي عاديين. يمكن لكم ايضا تضيفوا ديروا يعني تستعملوا بابي كويسون. خديت هذا القطاع مدور، يمكن لكم تستخدموا اي نوع ديال القطاعات وتقطعوا بهذا الشكل كيف ما كتشوفوني. انا تنقطع لاباط ديالي فوق من واحد الطبسيل لانه غادي ندخل لاباط للكونجيلاتور حتى تبرد شويه باش يسهل عليا نهزها ونحطها في الطاوه. يعني كيف ما كتشوفوا لاباط رقيقه بزاف، غادي يجيني صعيبه نهزها هكايا. كيف ما كتشوفوا بعد ما بردات مزيان كيجي ساهل انكم تهزوها. غادي نهزها كامله كيف ما كتشوفوا كتجي رقيقه غزاله غزاله بزاف، وكتشوفوا يعني لازاس ديال لي زورانج كيبانوا في لاباط. غادي نكمل بهذه الطريقه وندخلها الفران طيب على درجه حراره 150 160 حتى يتحمروا وتنجبدوهم نخليوهم يبردوا. ومن بعد نديروا لهم الكراميل ديالنا اللي ديجا وجدنا. كيف ما كتشوفوا تيجيو رقيقين وغزالين. انا خديت 100 غرام ديال لو شوكولا بلون يكون نوعيه جيده. غادي نضيف ليه الملون ديال لو شوكولا، يعني ماشي اي ملون، ضروري الملون ديال لو شوكولا. وغادي نديرو في هاد الزواقات هادو كيف ما هادو راهم موجودين في الاسواق. يعني يمكن لي انا اختاريت انا هاد لو غوز هذا بارد بزاف، بغيت غير نوع شويه لو بلاطو ديال لو سابلي، يعني نخرجوا شويه من دوك لي كولور ديال الشوكولا اكسيتيرا. من كل لكم ايضا تختاروا لي كولور هكا مثلا صفيفر بارد او موف بارد بزاف تيجيو غزالين. انا غادي نضيف غير كميه بسيطه جو في ليطالي هكا افيك ان بانسو. يمكن لكم ايضا تعمروا يعني هذوك لي مول كاملين، ولكن ما بغيتش انا لو شوكولا يبان كتير باش ما يضيفليش الحلاوه تكون زايده لو سابلي ديالي. غادي نقاد هكا الجنيبات مزيان نطلع الجناب، ومن بعد غادي نحطو في كونجيلاتور حتى يتجمع مزيان. عاد غادي نديموليوه. يمكن لكم ديروا اون ولا حتى دو كوش الا بغيتوه يجيكم قاد مزيان. هنا لو كراميل ديالي كيف ما كتشوفوا كيجي غزال، شوفوا كيعاقد وغزال. خديت 100 غرام ديال الكراميل، 100 غرام الكراميل، ضفت ليه 70 غرام ديال الشوكولا بلون يكون دايب. غادي نسخنهم شويه باش يسهل علي نخلطهم. كيجي غزال غزال بزاف هذا لو كراميل اللي تنصيبو هكا في الدار. الا كنتو بغيتو تضيفوا لو شوكولا نوار ضيفوا غير 60 غرام ديال لو شوكولا مع 100 غرام ديال الكراميل. الا عندكم لو شوكولا اولي اولا لو شوكولا بلون تضيفوا 70 غرام ديال لو شوكولا مع 100 غرام ديال الكراميل. تنضيف واحد نص معلقه هكا تلصق لي دو سابلي. كما كتشوفوا تيجيو رقيقين وغزالين، يعني تيجي حلوين في المنظر. سي بون بهاد الطريقه غادي نكمل نلصق لي سابلي بلو كراميل اللي فايت لينا صوبنا. ضفت ليه لو شوكولا باش كيتجمع. كمل لا كونتيتي كامله اللي عندي، وغادي ندوز ان شاء الله نجبد لو شوكولا اللي غادي نزوقو به الفوق ديال لي سابلي من الكونجيلاتور. ضروري تخليوه حتى يجمد مزيان عاد تجبدوه. كنضربو شويه وتيخرجوا لينا لي موتيف ديالنا غزالين. يعني ضفت شويه ديال لو كراميل من الفوق ديال لي سابلي باش يلصق ليا لو شوكولا، وتنقادهم بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا طريقه بسيطه. يعني هاد لي سابلي هادو اللي كيف قلت لكم سون دي سابلي بازيك، يعني اي وحده منا تقدر تصيبهم. تيجيو غزالين وحلوين في المنظر. وغادي هنا خديت تقريبا واحد الكميه قليله
ديال اللوز، او لو يمكن لكم ديروا كاوكاو محمر. ضفت ليه شويه ديال الكراميل غير باش تتعسل، سخنته شويه في العافيه. وغادي نزين بطريفات ديال اللوز، او يمكن لكم تستخدموا ايضا طريفات ديال الكاوكاو او ديال النوازيت اللي متوفر عندكم هكا من الفوق. وتيجي الشكل الاول ديال الصابلي بهذا المنظر، والمذاق غزال بزاف بزاف. لو بسكويت ديالنا لذيذ ولو كراميل صوبناه تيجي رائع، وضفنا ليه لو شوكولا بلان ريش كيجي بنين بزاف. وندوزو ان شاء الله ونشوفوا الوصفه الثانيه اللي غادي نصيبو بلا ميم بات، يعني نفس لاباط يمكن لينا نخرجوا منها 2 حتى 3 ديال الشكيلات ديال لي صابلي. ان شاء الله اليوم تشوفوا معايا 2 ديال الشكيلات، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نستخدموا لا ميم بات ونديروا فيها شكيلات اخرين. بالنسبه للشكل الثاني استخدمت نفس القطاعه مدوره، وخديت واحد النجيمه في الوسط بهذه الطريقه. لي صابلي الثانيين غادي نعمرهم بلا كونفيتور، كاملين تنحماقوا على لي صابلي بلا كونفيتور تيجيو غزالين بزاف. غادي ناخذ 200 غرام ديال لا كونفيتور ديال المشماش، ونضيف ليها 40 غرام ديال الجلوكوز ونديرهم فوق العافيه تتعسلوا مزيان. وغادي نضيف هنا شويه ديال لاغوم ديال الفريز، هذه صراحه فاكولتاتيف، وكاين الا ضفتوها كتزيد واحد النكهه زوينه حتى يعقدوا ليا شويه، وتنحطوهم على جنب حتى يبردوا. بالنسبه لي صابلي ديالنا بعد ما بردوا، بعد ما طابوا وبردوا، تندهنهم شويه ديال الجلوكوز باش نلصق فيهم اللوز مهرمش ومحمر. لي صابلي ديالنا تيجيو هشاشين بزاف، يعني رقيقين. الا كنتو خدموهم غير بالخاطر باش ما يتكسروش كيف ما تشوفوا معايا انا. بصراحه يعني الا ضغطتوا عليهم غير شويش كيتكسروا لكم، ولكن معليش، يعني ضروري انكم تخدموهم غير بالخاطر تجيو غزالين. يمكن لكم تضيفوا هكا اللوز مهرمش، اولا يمكن لكم ايضا تضيفوا غير لو سكر غلاسي من الفوق، ومن بعد تلصقوهم بلا كونفيتور. بالنسبه لا كونفيتور شتوها كيف ما بردات كتجي على هذا الشكل، يعني كتجي عاقده. هذاك الزيوقات ديال النجيمه من الوسط ضروري تحطوا، يعني الصابلي ديالكم في الطاوه عاد ديروا داك المرشم ديال النجيمه ماشي سهله باش يجيوكم كلهم قياس واحد، لانه الا قطعتوا النجيمه وبغيتوا تهزوا الصابلي صراحه تيعوج لكم وما تيبقاش لكم قياس واحد. دونك ضفت لا كونفيتور وتنعاودوا نزيدوا فوق منها لو بسكوي صابلي اللي درنا فوق منه اللوز مهرمش. صراحه تيجاد لو بسكوي لا كونفيتور كيجي لذيذ بزاف وغزال. كيف ما قلت لكم لي صابلي ديال اليوم سون دي صابلي بازيك غزالين تيجيو بنينين بزاف، كنتمنى تجربوهم. تردوا عليا ان شاء الله في التعاليق، وصيفطوا لنا دي فوتو ان شاء الله سور لو جروب ديليس اي كومباني جروب فيسبوك. كيف ما كتشوفوا لو بلاطو ديالنا كيجي بهذا الجماليه وهذه البساطه، كيجي غزال بزاف بزاف. ولي بسكويت ديالنا بنينين، يعني بساط ساهلين ما فيهمش الخدمه بزاف، كيجيو لذيذين بزاف. كيف ما كنعرفوا ما كاين ما احسن من الحاجه ديال الدار. لو بيتي غاتو شوكولا ديالنا جين دوجا اللي خدمنا في لا فيديو السابقه، حتى هما ضفتهم لهاد لو بلاطو تيضيفوا ليه الجماليه ديالهم. كيف ما ديجا الا كنتو جربتوهم تعرفون علاش كنهضر لذاذين بزاف بزاف. كنتمنى الوصفه ديال اليوم حتى هي تعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم نكملوا سلسله ديال حلويات العيد. وإلا كان عندكم اقتراحات وبغيتونا نديرهم لكم
خليهم لي في التعاليق، ونتلاقاو في وصفه قادمه ان شاء الله.